عليكم يا دكاتره. النهارده ان شاء الله هنعين البلاد جلوكوز باستخدام كده. عندي البامفلت بتتقسم لكذا حاجه. عندي الجزء الاولاني اللي هو البرنسبل، الجزء اللي بعد كده السامبل سواء كان هعينه في السيروم او في البلازما. عندي النورمال فاليو والريجنتس اللي عندي بتتقسم لثلاث حاجات. R1 اللي هو الستاندرد جلوكوز، عندي بعد كده الR2 اللي هو الكروموجين، والR3 اللي هو البفر والانزيمز. كاتب بعد كده الاستابيليتي بتاعت الريجنتس اللي عندي، وده الجدول اللي هنشتغل عليه. اول حاجه قبل ما ابتدي اشتغل هحضر حاجه اسمها الوركينج ريجنت. الوركينج ريجنت ده ان انا بعمل ميكس الايكوال فوليومز من الار2 مع الار3. ده كده انا حضرت الوركينج ريجنت اللي بعد كده هستخدمه في الجدول. الجدول عندي متقسم لثلاث اجزاء. عندي جزء للبلانك وستاندرد وسامبل. اول حاجه هضيف في الستاندرد 10 مايكرو لتر للستاندرد. بعد كده السامبل بتاعتي اللي هي المفروض هتبقى عباره عن السيرم فيها 10 مايكرو لتر، والبلانك ما فيهوش حاجه. وعندي بعد كده عندي الوركينج ريجنت هضيف 1000 مايكرو لتر من الوركينج ريجنت على الثلاثه بلانك وستاندرد وسامبل. هعمل ميكس كويس وبعد كده اعمل له انكيوبيشن لمده 10 دقائق عند درجه حراره 37، يبقى مظبطه ووتر باص عند درجه حراره 37، واسيبه لمده 10 دقائق واخد القرايات بتاعه الستاندرد والسامبل. بعد ما بطلع القرايات هحسب بعد كده عن طريق الكالكوليشن اللي قدامي ديت الجلوكوز كونسنتريشن بيساوي الاوبتيكال دينستي للسامبل على الستاندرد في تركيز الستاندرد. تركيز الستاندرد هنا عندي المفروض قايله ان هي في البامفلت 100 مللي جرام بر ديسيلتر. بعد كده في الاخر اطلع تركيز الجلوكوز في البلاد. نيجي بعد كده للشغل العملي. هبتدي اول حاجه احضر الوركينج ريجن. هبتدي اعمل ميكس من الار2 مع الار3. انا هنا محتاج في التجربه معايا 3 مللي، يعني تقريبا هضيف 2 مللي من الار2 مع 2 مللي من الار3. خلاص، يبقى ده اللي انا محضراه، ده اللي هو الوركينج ريجن اللي انا هستخدمه عندي في التجربه. بعد كده في الجدول هبتدي اضيف الستاندرد 10 مايكرو لتر من الستاندرد. هاخد بعد كده المايكرو فاليو بتاعتي اللي هي من نص ل 10 مايكرو لتر وكده اظبطها عند ال10. بعد كده هسحب من الستاندرد اللي هو الار1 10 مايكرو لتر. بعد كده هضيف عندي هنا السامبل 10 مايكرو لتر من السامبل. السامبل بتاعتي عباره عن اللي هي السيروم اللي انا اصلا المفروض اصلا الفاصله بتاعت السيروم بتاعتي من البلاد. هسحب منها 10 مايكرو لتر. واضيفها عندي في السامبل. الخطوه اللي بعد كده هروح اضيف الوركينج ريجنت 1 مللي من الوركينج ريجنت على البلانك والستاندرد والسامبل. ابتدي اخد المايكرو فاليو اللي هي عندي من 100 ل 1000. ابتدي اظبط عندي لو هي مش على ال1000 ابتدي اظبطها عند ال1000 اللي هي ال1 مللي. بعد كده عندي الجزء اللي هو السامبل هضيف برضه 1 مللي على الستاندرد. ابقى واخد بالي طبعا التبس بتاعتي ما تنزلش جوه السامبل او الستاندرد عشان ما اغيرش التبس. على طرف الابندورف من فوق كده وابتدي اضيف الكميه بتاعتي. بعد ما اخلص هعمل ميكس كويس للريجنتس بتاعتي سواء اذا كان الستاندرد او السامبل، وهعمل لها بعد كده انكيوبيشن 10 دقائق عند درجه حراره 37. بعد ما بعمل انكيوبيشن في الووتر باص عند 37 هبتدي ابص على الابندورف. عندي اول حاجه اللي هي البلانك الكالر لسه عشان ما حصلش فيها رياكشن، والستاندرد والسامبل. هبتدي بعد كده هقيس الستاندرد والسامبل واصفر بالبلانك. نظبط الاول الويف لينس بتاع الجهاز عنده 510. بعد كده اول حاجه ابتدي اضيف البلانك. هيدي عندي المفروض القرايه هنا بزيرو. ارجع تاني هضيف ستاندرد.
هنشوف القرايه اللي هتطلع من على الجهاز 258 من 1000. قبل السامبل هغسلها بس بالميه المقطره. واحسب تركيز السامبل. هيطلع القرايه عندي 234 من 1000. هبتدي اعوض بعد كده بقى في القانون. هحسب الكونسنتريشن اوف جلوكوز عن طريق الاوبتيكال دينستي بتاعت السامبل على الاوبتيكال دينستي الستاندرد في تركيز الستاندرد. الاوبتيكال دينستي بتاعت السامبل والستاندرد دي القرايه اللي طلعتها من على الجهاز 234 من 1000 على 258 من 1000 في 100. ده تركيز الستاندرد اللي موجود عندي في البامفلت. هتطلع في الاخر ب 90.6 مللي جرام بر ديسيلتر. هقارنها بالنورمال فاليو اللي هي عندي المفروض تبقى من 70 ل 100 مللي جرام بر ديسيلتر. يبقى معنى كده ان الشخص تركيز الجلوكوز عندي في البلاد نورمال. ده كده بالنسبه لتجربه الجلوكوز.